هنيئا لك يا دراجي، ربحت عداوة مع صديق قديم، فقط لأنك للباطل خديم. تطبر للعسكر بكل الجوارح، وتسبح ضد التيار بئس السادح. تغير المبادئ كالجوارب، وتوهم نفسك أنك تحارب. وما حربك إلا بالوكالة، ومن يساند الحثالة إلا الحثالة. تذكر يوم جئت سائحا، وعدت أدراجك منبهرا. ما خناك تظهر نابحا، أما زلت بعد الصدمة منكسرا. معلق وتدوينات ومنكر، وفر وكر وعسكر، ويد ممدودة لا يفهمها السفهاء، وظهرت بلادة من خناهم عقلاء. نعرف تاريخكم من الألف إلى الياء، وإن كنتم في طمس هويتكم أقوياء. لن أتكلم عن الطوابير، وعن ما سرق من ملايير. تريدون تقسيم الجار، ودون تقسيمه تغرقون في العار. تؤثثون بالمغرب فضاء الأخبار، وتبرمجون الصغار قبل الكبار على العداوة والكره المبين. ونسيتم أن حبل الكذب قصير، وأن ما يجمع المغاربة متين. في محنتكم قلنا نساعدكم، لكننا نسينا لهنيهة غباوتكم. تفضلون موت الأبرياء بسبب النيف يا أشقياء. تكلم يا غبي عن قطر، أم أن راحة الجيب في خطر؟ تكلم يا تافه عن الواقع، ودع عنك وهم المواقع. فرق كبير بين الرياضة والريادة، بون شاسع بين التبعية والسيادة. لم ننكر أبدا مشاكلنا، ودوما لأجل حلها اتحدنا، ولم نشوه من قبل جيراننا. ورغم صغر عقولكم صبرنا، نحن في الهم سواء، وأنتم أردتم حربا شعواء. وأنت بوق الأعداء، لم يختاروك عبثا، فقد توسموا فيك خبثا. ظهر الآن للجميع، وأصبح الواصف موصوفا بالريع. وعن شره نقول يا حفيد يا دراجي، اجمع راسك.